السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي بقيتو تنتمنى انكم تكونوا على خير وبخير واحسن الاحوال. اهلا بصحاب الديكور والتاويل. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم هاد الفيوز، هاد الاباجوره اللي تتشوفوا جات راقيه وجميله وبهذا اللون الذهبي اللي عطى هذا الجماليه لهاد الاباجوره، وصوبتها بطريقه بسيطه وسهله واي واحد يقدر يصوب بحالها. يلا معايا باش نشوفوا كيفاش صوبناها. غادي نحتاجو لهاد العلبة هادي ديال البلاستيك اللي تتشوفوا اللي كانت فيها حاجة شرات وبقات هاد العلبة هادي. فكرت انني ندير بها هاد الاباجوره. غادي نحتاجو لهاد الورق اللامع اللي تتشوفوا، ورق لامع اللي غادي نصوب به حتى هو غادي نحتاجو. غادي نبداو على بركة الله. غادي ناخد القياس ديال القاعدة ديال هاد العلبة هادي، غادي نقيسها وغادي نقطعها ومن بعد غادي نحطها. هنايا درت لها الشمع ولصقتها من الداخل. هي غتكون القاعده ديال هاد الاباجوره ديال هاد العلبه، ومن التحت لصقت عاوتاني. غادي نثبت مزيان بالساق لتحت ديالها. وهنايا في الجوانب غادي ناخد هذا الدونتيل هذا اللي هو من الثوب هو على شكل اوراق ديال على شكل اوراق ديال الشجر. غادي نحطوه، هو اللون الذهبي، غادي نحطوه على هاد الجوانب بربعه. بعد ما كملت غادي ناخذ هذيك القطعه ديال الاسفنج، هذيك اللاموس اللي تنلصقوا فيها الورود ديالنا، نباتات. غادي ندير لها، غادي نغلفها. انتم شفتوا اللون ديالها في الاخضر، انا غادي نغلفها بهذاك الورق اللامع. غادي نغلفها على هذا الشكل من الجوانب، ومن بعد غادي ناخذ دائره، غناخد دائره في الوسط، وعاوتاني غادي نلصقها من الفوق باش تكون نقيه. وهنا غادي ندير الساق وغادي نثبتها في القاعده ديال هاد العلبه. وغادي ناخد غيبون في اللون الذهبي. هذا الغيبون هذا في اللون الذهبي انتم تشوفوه لامع. غادي نحطوه من التحت باش ما غاديش يبقى، باش ندرق ديك الدائره ديال ديك لاموس اللي جات في الوسط هكا، باش ملي نكونوا حاطينه ما يكونش يبان. وغادي ندير نفس الشيء الفوق. وهنايا خديت القياس ديال العلبه الفوق، الغطاء ديالو، باش غادي نغطيه بهاد الورق اللامع. خديت القياس ولصقته. وهنايا هانتوما كما تتشوفوا راني تنزين بهاد الغيبون هذا، هاد الدونتيل ولا غيبون، المهم هانتوما تتشوفوا زينت به من الفوق. وهاد القطع هادو اللي تنوريكم هما تيصلحوا للقنوت، الجوانب ديال العلب، وهما ديال البلاستيك وفي اللون الذهبي، ماشي حديد، هادو بلاستيك في اللون الذهبي. وإلا بغيتو بحالهم راه كاينين في صندوق الوصف اسفل الفيديو.
وهنا كيما تتشوفوا خديت قطعه من الغصن ديال الشجر يابس، اللي غادي يكون هو في الوسط ديال هو اللي غادي يكون الاساس ديال هاد الفيوز. اذا نتوما شفتوا خديت هاد الغصن هذا، نتوما تتشوفوا. من بعد غادي نقطع اللي زائد غادي نركزو مزيان في الوسط، ومن بعد غادي نقطع الزائد اللي كاين اللي موجود. وليت خديت الغصن باش غادي نزينو، عاد عاوتاني غادي نرجعو لبلاصتو، غادي نولي نركبو. اذا هنا غادي نزين بهاد العقد هذا اللي تتشوفوا الذهبي. غادي نقطع هاد الحبات هكا وغادي نلصقهم في هاد الغصن هذا باش نزين به. وهنا غادي كملت هاد القطعه هادي بهاد لي بير اللي كنت لصقت، كملتهم. دابا غادي ناخذ هاد لي غيرلاند اللي غادي هاد السليك هذا الرقيق ديال هاد الغيرلاند اللي غادي نلويه، غادي ندورو على هاد الغصن هذا حتى نكمل. هانتوما صافي ساليت ركبتها في هاد الاغصان هذا. دابا غادي يبقى لي الا غادي نثبتها في القاعده هذه، فغادي نثبتها على هاد الطريقه، نثبتها مزيان على هاد الشكل. وهنايا غادي نحط هاد البواتيه هذه ديال هاد لي بيل، هاد البطاريات هادو، هاد العلبه ديال البطاريات هي اللي غادي نلصق من الداخل في الغطاء الداخل، باش غادي نبقى نشعل ونطفي ونسدو باش ما يبانش. وهنايا درت على ديك الشيء، درت ديك الغيبون كما تتشوفوا. هاد الغيبون هذا درتو زينت به باش ما يبقاش ديك العلبه ديال البطاريات تتبان. درقتها نتوما تتشوفوا ما تيبان حتى شي حاجه. على هاد الشكل جات على هاد الشكل. وهذا هو الشكل ديالها النهائي كي جات راقيه وجميله، واي واحد يقدر يصوبها. ماشي لابد تختاروا الشكل اللي عندكم نتوما، لي دونتيل. استغلوا الحاجه اللي عندكم تقدروا تصوبوا بها، ماشي لابد اللون الذهبي. تختاروا الوان اللي حبيتوا نتوما، والدونتيل اللي عندكم ولي ريبون اللي عندكم، والرجيلات حتى هما تقدروا تعوضوهم بحوايج اخرى، ماشي لابد من هادوك. كما قلت، كما درت في علب وحده اخرين، تقدروا تاخذوا غير ريبوشون الغلاقات ديال ديك الغلاقات وتغلفوهم بستخاس ولا اي حاجه وتصوبها. شوفوا الشكل ديالها، هذا هو الشكل النهائي. جات راقيه وجميله وجات انيقه ومودرن. ها هو الشكل ديالها كما شفتوه. انا عجبني وبغيت نشارك معكم هذا الفيديو ديال اليوم. تنتمنى انكم نتوما يكون عجبكم، وبطبيعه الحال الى عجبكم الفيديو ما تنساوش انكم ديروا الاعجاب، اللايكات كما دائما ما تنساونيش. بارك الله فيكم. وبالنسبه اللي اول مره تيشوف القناه وتكتشف القناه ديالي، لا عجباتو ما يترددش انه يدير الاشتراك ويبرك على زر الجرس باش يوصل كل جديد ان شاء الله. وهكا نكونوا كملنا هذا الفيديو ديال اليوم، وتنتمنى ان نتلاقاو ان شاء الله في ساعه الخير مره اخرى معكم فيديو جديد وفيديو اخر. وتنقول لكم تبارك الله عليكم الغزالات. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.